ناري ناري، جاب كاميو ديال الحوت وقال لهم بنبيع لكم الحوت ب 10 ريال والعالم يتفرقع شغل هذاك اللي باش ما هو يجيب الكمية اللي بغا وهو رجع للحومه. تحية لعبد الاله، خاصكم عبره الجميع بها وشرايه، واللي كيزيد كيتجي عباد الله الله ينعل ويجعل داك الرزق اللي كيتجي يرجع ليه مرض في حياته. خاص كلشي يبيع بثمن الحقيقي، تدي 2 درهم في الكيلو تبيع الساعة كلها، ولا تدي 400 في الكيلو وتبيع 5 كيلو في النهار. اصاحبي تعلموا التجارة، تعلموا. كون كنتو قاريين بدا القران تتصلوا يا صاحبي. ولكن تحية لعبد الله لانه عربي وليس بانه امازيغي، لان الامازيغ هم اصحاب الشكاره، هم اصحاب الشكاره، هما شاقين على البلاد الصراحة. اخنوش منين اسم على مسمى من الخنشه، هي تيخشي في الخنشه وحق الله والتحفه، تيخشي في الخنشه انت ولا زقلك ومكلف بالبحر بالسماء بالارض بالجو بالماكل، بقى ليه الاكسجين يبيعوا لينا اللي يخرج يخلص المترو. سير الله يعطيك العذاب ان شاء الله. وتحية لعبد الله وتحية لجلاله الملك، بغيت من جلاله الملك، تحية لولي جهة مراكش، الوالي هو اللي دار هادشي كله، وراه ما خرج هذاك الكاميو على ساعتين هو تيتسنى بعدا اول حاجة اكثر ما باش يحلوا ليه، وحلي مع ال sécurité اللي خدام 36 في ال marché ديال الحوت في مراكش وبزاف. تحية للوالي دار هادشي هذا كامل، تحية لعبد الاله، شكرا العزيز.